يلا معايا غادي نخدم ونشارك معكم النهار. يلا هنا دخلت عند السيدة اللي غادي نخدم عندها وغندير ليها ال ménage. بغيت نشارك معكم هاد القضيه. فين ما كنجي لعندها مسكينه ضروري ما نلقاها مصيبة ليا القهوه، راه موجداها وريتها لكم. تتقول لي شربي القهوة عاد بداي الخدمه، ومنين نبغي نخرج تقول لي خدي الشوكولات. ظريفة مسكينه وحنينه. ايوا هنا لقيتها هي شرباتها، اما راه كنشربوها بجوج. ايوا بصحة قهوتكم. السلام عليكم. كاينه الحرارة ما شاء الله، عرفتي الجو سخون. غنشرب واحد الشريبه البنات والسيدات الاخوات. الخدمة اللي شاركت معكم الصباح، هذيك الخدمة كنمشي عند ديك السيدة اللي شفتو، وكما قلتها لكم راه كي كندخل ضروري كتقول القهيوه، تشربي راه القهوة هي الاولى عاد تبداي الخدمة. يعني كاينين هاد النوع ديال هاد السيدات مسكينه اللي كتبغي غير الوناسه، هي ما عندهاش الغرض انني نشقى بحال ندير معاها compagnie، هي انني انا كنونسها، مع ان هي ما شاء الله عليها ما كتجلسش، راه غتشقى وتمسح الغبرة ويديها بيديا، ومع ان الدار نقية. كنبغي نشطب ما نلقى ما نشطب، نبغي نجفف ما بحال كنجمع شوية الغبيبره هكا صافي وندوز داك التجفيفه ونمسح ليها هكا. ولكن الاغلبية الوقت فين كيضيع؟ غير حنا كنتحتتو انا وياها، نتحتو ونهضروا، تهضر ليا على les nipotes هما الاحفاد ديالها، تهضر ليا على بناتها، يعني مسكينه غير كتونس. داكشي علاش بناتها دائما تيقولوا لي لطيفة بقاي غتمشي تونسيها، ما عاد منين تعيط لك ماشي مشكل، حيد هادو مالك ماشي مشكل، سيري ونسيها، دير معاها على اللي بغات صافي. هذه بالزوينه. اما كاينه شي خدمة كطيحي في شي وحده مثلا اللي كتبقى راده البال وكتبغي الشقاني ديال بصح، كاينين دوك النوعين ماشي ما كاينينش. وهذه سبحان الله الحمد لله بعدا جاب لي الله انايا كندوز مع هذيك السويعات ما معذبة ما والو. الوقت اللي كتبغي مثلا تمشي لل marché كنديها تسخر، الوقت اللي كتبغي تمشي مثلا للمقبره تزور راجلها كنديها، تبغي تمشي عند الطبيب كنديها. هذه هي الخدمة اللي كندير معاها انا، غير هي ما يمكنش ليا نبقى نصور بزاف، داكشي علاش كنشارك معكم غير هكا لقطات. ايوا الحمد لله على كل حال. وفي هذه الناحية راه الطوموبيل كتنفع، انا عندي الطوموبيل، داكشي علاش كنلقى بحال هاد الخدامي. اللي ما عندهاش الطوموبيل راه مشكلة. ايوا هذا موضوع اخر ديال الطوموبيل، يعني الطوموبيل راها مهمة. المهم دابا انا رجعت للدار وتغديت، ودابا غادية خارجه عند واحد السيدة. هذه هي الخدمة ديالي، يعني غندير عندها شي سويعات غير ساعتين ماشي بزاف. بغات قالت غير شي خوامي نحيدهم ليها ونغسل ليها الزاج، واحد ثلاثة البالكونات ونديرهم زعما يتصبنوا، وثاني من بعد ثاني ودو شي يومين ونرجع نديرهم لها نصايبهم لها. يلا هضرت بزاف. نمشي شحال الساعة؟ هذه هي الوقيته خصني نتحرك. التليفون غنخليه هكا وغادا نهضر معاكم. ها باش كتنفع الطوموبيل البنات، وعلاش كنقول لكم ال permis ضروري ديك النهار على هاد القضية. ال permis ما تندموش عليه، واللي ما عندوش ال permis راه كضطر انها دير شي خدمة اللي ما كتخرج ما والو. بحال دابا انا عندي ال permis وساكنه في هاد الاحياء، كما قلت لكم عندي ال permis، سمحوا لي طاح التليفون، وساكنه في هاد البلايص اللي كيكونوا خاويين خارجين على المدينة، كنلقى الخدمة. غنطلع عليكم. دابا راه شاريه هذيك اللي كنحط عليها التليفون، ولكن تهرست ليا. قلت لكم باش زوينة زوين ال permis كتلقاو بحال هاد الخدامي هذا، بحال اللي دابا دايرة انا. يعني كنقلب على الخدامي اللي فيهم نمشي نتقدى للعيالات الكبار كاين حتى الشغل ماشي ما كاينش، غير بحال دابا ولادهم كيكونوا خدامين وما مسالينش، كيبغيو شي وحده اللي تعوضهم هما، تمشي تسخر ليها تجيب لها داكشي اللي بغات داكشي اللي خصها. ما كنبانش لكم مزيان واقيلا. ايوا هادشي اللي كاين. وغنقلب لكم الكاميرا تشوفوا les paysans عندنا كيفاش دايرين. بلاتي شوفوا على منظر البنات السيدات الاخوات، شوفوا على ديكور. انا غادا شوية لقدام فين غادي نمشي، كيعجبني هذا المنظر هذا. غادي كاين غير. الجبال ودوك الديور. فين غادا انا دابا؟ راه الفوق كيبانوا لكم. شو على منظر روعه، ما شاء الله. هادشي بالزوينين هاد الاحياء اللي بحال هاد البلايص، راه تلقاو فيهم الخدام، يا اما في المدينة قليل. شي هاد الاحياء هنا دابا كاينين الديور. المهم انا راني وصلت هنايا دابا للخدمة، صافي غادي نخليكم على خير. وكما قلت لكم راه ما غاديش نتعطل بزاف هنا، لان محتاجه السيدة عي دوك الخوامي نحيدهم ليها، وهي تنظف لها الزاج وتصبنهم، ومن بعد ثاني نرجع عندها وتردهم. وهنا بغيت غنسلم عليكم ونقول لكم شكرا على التعاليق ديالكم الزوينة، واللي غنطلب منكم هي ديروا لي like باش يطلعوا les vidéos ديالي، لان ما بقاوش كيشوفوهم الناس. هذا فضلا وليس امرا. وخليتكم على خير وشكرا، تهلاو في ريوسكم، سلامه.